طلعت لك اناني وتنكر العشرة بثواني، ما عرفت. ما أدري. شنو قصدك؟ بس عرفتي تطيع البيت. تستاهلين تستاهلين. اقول لك. ها. هسه هو مشهي عام ويقوي الذاكره. وبعد شو يسوي؟ مبيض للجسم هم. حلو. من عمر 10 سنوات وجوه نصف ملعقة، من 10 سنوات وفوق ملعقة كاملة. تمام؟ تمام. تلتزمين بهاي اول ما تقعدين الصبح أو بالعافية على تصيرين مثل انوسي. ان شاء الله بس ترى. لا لا، اسم الله، ها ما لك علاقة، حسبيها علي وانت خطارني. تعطيني 25 لو لا؟ ليش؟ هاي العلبة ب 25، تعطيني اياها لو؟ حبايبي حبايبي، المهم راح اسوي عرض للعالم. okay. تطبون على هذا الرقم وتوصون من يمه ب 25,000 والتوصيل مجاني، واذا توصون اثنين الثالثة مجانية. مجاني. تمام.